حيثما كانت أمريكا كان العرب. ومن أجل ذلك عندما كان الطاووس في إيران وكان شرطي الخليج كان العرب أصدقاء إيران والخليج الفارسي ولم نسمع أي نغمة. فلما نظرت أمريكا بالعين الحمراء عندما جاء الإمام الخميني وقلع العلم الصهيوني وأحل العلم الفلسطيني قلنا إيران شيعية وإيران مجوسية وإيران صفوية ولعناهم على المنابر. وللأسف بدون مقابل نحن العرب كرماء نلعن بدون عقل وبدون أي مقابل، فنحمد الله على هذه المصيبة. الشرط لتحرير فلسطين أيها الإخوة حدده المصطفى يوم خيبر عندما قال لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. شرطان اثنان، والثالث كرار وليس بفرار. هؤلاء رأيناهم في حركات المقاومة في فلسطين وفي جنوب لبنان. نحن العرب ما سمحنا بأن نقول بأن إسرائيل انهزمت. إسرائيل قالت انهزمنا، ونحن العرب قلنا والله العظيم ما انهزمتم وأنتم انتصرتم والمقاومة انهزمت. نحن العرب للأسف فقه هذا الشرط هؤلاء الرجال الحاضرون معكم الذين أحبوا الله ورسوله وأحبهم الله ورسوله وهم من أهل الكر لا من أهل الفر. يا إخوتاه أين المشاعر التي تتحرك عندما وقفت شابة أمريكية وأصدرت فتوى في صنعاء بأن هذه الفتاة تساوي 90 مليون أبو شنب وأبو لحية، وقفت أمام المجنزرة وماتت شهيدة. وقال لي الذين قالوا من أخبر الشيعة أو الإسرائيليون قالوا كيف تفتي بأن هذه شهيدة؟ قلت لأنها حرة دافعت عن عجائز وعن أطفال تريد الجرافة أن تهدم بيوتهم ولم يرمش للعرب أي جفن. شامير يا أخوتي حفظ السبت في مؤتمر مدريد حضر العرب يوم الجمعة ونسوا بأن الله فرض عليهم يوم الجمعة، ويوم السبت قام ذلك الرجل الذي هو شبر ونص وقال اليوم يوم سبت لا مؤتمر، ونظر إليه العالم باحترام شديد ونظر إلى أصحابنا باحتقار شديد. وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله، وأرجو أن يرفع الله شأننا، وشكرا.